الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم ويا مجيب دعوة المضطر، اللهم من كان منا مهموما ففرج همه، اللهم من كان منا مديونا فاقض دينه، اللهم من كان منا مريضا فاشف مرضه، اللهم من كانت له حاجة عندك من حوائج الدنيا والآخرة من رزق أو وظيفة أو تركية أو صلاح ولد أو سعادة، اللهم عجل له بها عاجلا غير عاجل. اللهم اجعل هذه الدقائق تشهد لنا عندك يوم القيامة. اللهم لا تصرفنا من هذا المكان إلا وقد قلت لنا كونوا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. يا أحبابي، هذه دنيا دار ابتلاء وليست جنة. إن سلمت من فقد الولد أو الحبيب أو القريب فلن تسلم من الدين، وإن سلمت من الدين فلن تسلم من المرض، وإن سلمت من المرض فلن تسلم من البشر. حتى ولو بقيت في هذا المسجد تتعبد لله عز وجل فسينالك من أذى البشر. ولذلك هؤلاء الأنبياء حينما خلق الله الخلق مليارات، الآن فيه يمكن 10 مليار أو 8 مليار على وجه الأرض. طيب فالذين قد ماتوا كم هم؟ ومن يعلم عددهم؟ الله عز وجل. مليارات من البشر أفناهم الموت، اصطفى الله منهم صفوة وهم الأنبياء والرسل، ثم اصطفى من هؤلاء الأنبياء والرسل 5 هم أولي العزم من الرسل: نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ومحمد صلى الله عليه وسلم. ثم اصطفى من هؤلاء 5 نبينا صلى الله عليه وسلم. إلا أن لله حكمة، جعل الله عز وجل أشد بلاء ينزل على وجه الأرض على هؤلاء الأنبياء والرسل، وآخرهم وأشدهم بلاء هو نبينا صلى الله عليه وسلم. وقد قال صلى الله عليه وسلم: أشد الناس بلاء الأنبياء. وأيضا قال في الحديث الآخر: إن الله إذا أحب قوما ابتلاهم. لكن يا أيها الحبيب، ما هي الدروس التي أخذناها أنا وأنت من هؤلاء الأنبياء ومما وقع لهم؟ حياتهم حياة طويلة في الدعوة إلى الله عز وجل. انظر إلى هذا النبي الأول، إذا كنت ممن يدعو إلى الله عز وجل أو خطيب مسجد أو إمام أو مؤذن انظر إلى هذا النبي نوح عليه السلام الذي جلس يدعو 950 عام. أين هذا الصبر يا أحباب؟ 950 عام. بعض الناس يمل من 5 سنوات يخطب في قريته فيتركها، يقول ما استجاب. طيب هل هؤلاء الذين دعاهم نوح 950 عام استجابوا؟ لا، ما استجابوا يا أخي. أقرب الأقربين له زوجته ما استجاب، وولده ما استجاب. طيب والذين خارج بيته؟ قال الله عز وجل: فما آمن معه إلا قليل. وأنا وأنت ربما نكتدع حتى بجوالك، ترى فرصة في مثل هذا الزمن، أدعو إلى الله عز وجل، أرسل رسالة طيبة، آية، تفسير، حديث، يعني كلام طيب، كل هذا من الدعوة إلى الله. لكن اقتد بهذا هذا النبي الذي جلس يدعو 950 عام، هذا عمر الدعوة. وأقرب الأقربين إليه زوجته. قال الله عز وجل: ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. طيب ربما أنت تدعو في بيتك وتكون ممن يدعو إلى الله على بصيرة يا أخي، ولو آية تقرأها لأهل بيتك أو حديث. اقتد بالأنبياء، هم أئمة الدعوة. طيب أنت إنسان مريض، اصبر على مرضك، ففي حياة الأنبياء دروس. هذا نبي الله أيوب عليه السلام إمام الصابرين، هذا النبي الذي جلس في البلاء حتى تفتت جسده. ما سمعنا بمريض تفتت جسده، ومع تفتت الجسد لا يزال صابرا، ليقول: الرب إني مسني. ايش رأيك في المس ولا اللمس؟ المس شيء ما تحسه أصلا ولا تعلم عنه. انظر إلى هذا الأدب من هذا النبي وهو يدعو الله عز وجل.
بعض الناس الآن لا يصبر لمرض يعني ولو يعني مرض بسيط. لا يا أخي، ينبغي أن تصبر وأن تعلم أن هذا البلاء تمحيص من الله عز وجل ورفعة وزيادة في الحسنات، وأنت في هذا المرض تدعو الله ويلهج لسانك بدعاء الله عز وجل. هذه عبادة، تتعبد لله عز وجل وترضى بقضاء الله وقدره. هذا النبي جلس 18 عاما حتى عافه القريب والبعيد، فدعا بهذه الدعوة: ربي إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. قال الله عز وجل: فاستجبنا له، وجعل الله شفاءه في 3 أشياء. أمره الله عز وجل أن يركض برجله، اضرب برجلك الأرض، يعني اركض برجلك. طيب أيوب مريض جسده متفتت، ماذا يغني عنه ضرب الرجل في الأرض؟ يا أخي هو امتثال أمر الله. إذا نزلت آية تأمرك بشيء أو حديث امتثل، لله حكمة علمتها أنت أم لم تعلمها. يقول بعض العلماء أن هذا فيه امتثال لأمر الله عز وجل، هذا أمر. الأمر الآخر: ربما أن في خلايا من جسده أصبحت ميتة تتساقط. ثم العلاج الآخر: هذا مغتسل بارد وشراب. اغتسل، فاغتسل أيوب وشرب من هذا الإناء، حتى إن زوجته التي أخرجته للخلاء، كان يريد قضاء حاجته فأخرجته زوجته، ثم تركته يقضي حاجته وتوارت عنه قليلا. فلما دعا ربه وشفاه الله في لحظات، يا أخي ترى الله على كل شيء قدير. البعض الآن ييأس. كيف تيأس؟ حتى لو قالوا الأطباء مستحيل، هذا كلام بشر. لكن أين الذي أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون؟ يا أخي فتنحت عنه ودعا ربه وضرب برجله فاغتسل وشرب فعاد كما كان سليما معافى. فلما جاءت هذه المرأة قالت: يا هذا، هل رأيت نبي الله المبتلى أيوب؟ فوالله ما من رجل أشبه به يوم أن كان سليما منك. قال: أنا أيوب. وزاد الله له، قال: وآتيناه أهله وماله ومثلهم معه. أهله وأولاده الذين فقدهم أو ماله ردهم الله له مثلهم معهم. هذا فضل الله. درس للمبتلى بالمرض. درس آخر من حياة الأنبياء لمن ابتلي بعدم وجود ذرية، لم يرزقه الله بذرية. هذا نبي الله زكريا عليه السلام، هذا النبي الذي جلس يدعو. بعضنا الآن تقول له: كم تدعو في اليوم؟ تدعو ساعة ساعتين؟ يقول والله ما، بعضهم ما يتذكر إلا نادر يدعو. هذا النبي جلس يدعو وعمره 20 و30 و50 و70 و90 و100 عام، لا يكل ولا يمل، يدعو الله في باب: ربي هب لي من الصالحين. قد عمره 100 عام وزوجته عمرها 90 عام وأيضا عاقل، ومع ذلك يدعو الدعاء سلاح الأنبياء. نعم، لا تكل ولا تمل. وترى ما من دعوة تدعو بها فتضيع عند الله عز وجل. الدعوة هذه ما تضيع، لك بها إحدى 3: إما أن يستجيب الله لك، وإما أن يدرأ عنك شرا بقدرها، وإما أن يدخرها لك إلى يوم القيامة. فعرض حاله وشكى حالته إلى الله. قال: ربي إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. 4 صفات في زكريا هذا كلها أسباب لأن يقال له مستحيل يرزق بذرية. هذا عندنا حين البشر، أما الله عز وجل فهو الذي يرزق بالذرية وبالمال وبالراحة وبكل ما يعني تتخيل وتطلب. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب: انتبه للصلاة، وانتبه للدعاء في الصلاة، وانتبه للدعاء قبل الصلاة، وانتبه للدعاء وأنت بين الأذان والإقامة. كل هذه أوقات إجابة لا تتركها. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة منه وسيدا في قومه. 4 صفات ذكرتها يا زكريا في نفسك، جعل الله في هذا الابن 4 صفات تقابلها: مصدقا بكلمة منه، وسيدا في قومه، وحصورا منزها عن الذنوب والمعاصي. وأنت تريده من الصالحين، تريده صالحا، فقد جعلناه في درجة أعلى: ونبيا من الصالحين. لا إله إلا الله، فضل الله يؤتيه من يشاء. وكم من البشر جلس سنوات طويلة لم يرزق بذرية ودعا الله ويعني استمر في الدعاء لا يكل ولا يمل حتى رزقه الله بذرية.
ولكن ادعوا الله وأنت موقن. ترى بعض الناس يدعو وهو شاك، لا تشك، ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، وإن الله لا يمل حتى تملوا. أيضا درس آخر من حياة الأنبياء، وهو لمن ابتلي بقريب. بعض الناس يبتلى بقريب، إما جار إما زوجة إما أخ. هذا نبي الله يوسف عليه السلام، هذا ابتلي بإخوة باعوه وألقوه في الجب، ثم وقع في الرق، ثم غربوا بينه وبين يعني أبوه وأمه، بقي سنوات طويلة، ثم دخل السجن، ثم ومع ذلك درس يا أخي. ولو كان أخوك أخذ مالك أو آذاك أو جارك أو ماذا قال هذا النبي بعد 40 سنة؟ يقول بعض المفسرين أنه يعني فارق والده لمدة 40 عام. 40 عام، والله أمر صعب. ومع ذلك قال لما التقى بإخوته يعني وسألوه فماذا كان رد يوسف عليه السلام؟ لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم، يغفر الله لي ولكم. إذن ينتبه الإنسان أنك ستبتلى، ترى ستبتلى بالقريب، بالولد، بالزوجة، بالجار، بالزميل، بالمدير، فلذلك لا بد أن تصبر. درس آخر من حياة الأنبياء هو التعلق بالله عز وجل وتوحيده، لأن هذا من أهم الأمور في ديننا، أن تكون إنسان موحد متعلق بالله، تعرف معنى لا إله إلا الله. هذا نبي الله إبراهيم عليه السلام أبو الأنبياء وسيد الحنفاء، هذا كاده القريب والبعيد، ما في أحد معه. حتى أبوه الذي هو من صلبه ذهب مع قومه يجمع حطبا ليحرق ولده، لا يفعل هذا حتى البهائم وهي بهائم تدافع عن أولاده. ومع ذلك هذا النبي لما وضع في المنجنيق وجاءه جبريل، وهو يعرف جبريل، ترى يعرف جبريل ويعرف قوة جبريل، فقال له جبريل ألك إلي حاجة؟ قال أما إليك فلا، وأما إلى الله فبلى. نعم، متعلق بالله، يعرف أن الله سينقذه، وأن الله سيرزقه بذرية، وأن الله سيشفيه، وأن الله سيعافيه. كل هذه الأمور ينبغي أن نأخذها دروس من حياة الأنبياء. فلما وضعوه في المنجنيق مكبل اليدين مكبل الرجلين ألقوه وقذفوه في النار، نار عظيمة. ليش حطوه في المنجنيق وقذفوه في النار؟ من شدة النار هذه وهولها وكبرها مستحيل يقدرون يرمونه من قريب، من بعيد يرمى. فلما وقع في النار لم تصيبه هذه النار بأذى إلا فكت القيد الذي في يديه وفي رجليه، خرج منها فرآها أبوه فقال إن إلهك يا إبراهيم لعظيما. ترى توفيق الله. ولا شوف هذا الأب الضال الذي رزقه الله بابن النبي. الإنسان يفرح منا الآن بولد متفوق، فكيف بابن نبي؟ مع ذلك ذهب يحرقه. دعا هذا النبي ربه قال أما إليك فلا، وأما إلى الله فبلى. فأوحى الله إلى هذه النار أن قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. يقول علماء التفسير لو أن الله يعني وقف الخطاب عند يا نار كوني بردا وسلاما ما اشتعل على وجه الأرض نار إلى يوم القيامة، لأن الله الذي أمر أن تكون بردا وسلاما كلها النار، لكن حدد نارا واحدة قال يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. إذن هذا درس آخر يا أخي. إذا كنت مكروب، عندك كربة، دين، هم، سجن، هذا نبي الله يونس عليه السلام، ذلك النبي الذي وقع في كربة عظيمة لا يقع فيها بشر، سجن. لكن أين سجن؟ في سجن انفرادي. ترى حتى السجن الانفرادي هذا فيه نور وفيه كهرب وفيه فرش وفيه كذا كل شيء، طعام وشراب. سجن في أحشاء حوت، لا طعام لا شراب لا ماء لا ضوء، لا أحد يدري عنك، ولا صح ما تصيح ما حد يدري عنك. ومع ذلك نادى هذا النبي في الظلمات، ظلمة البحر وظلمة بطن الحوت وظلمة الليل، نادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. هذا درس لي ولك. هي هذه الكلمة من أفضل الدعاء، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، التي قال عنها الرسول صلى الله عليه وسلم دعوة ذي النون إذ دعا بها وهو في بطن الحوت، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، ما دعا بها مسلم في شيء قط إلا استجاب الله له. استجاب الله ليونس، لكن وحده لا، قال فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. أي مؤمن يدعو بهذا الدعاء ينجيه الله عز وجل. أمر الله هذا الحوت أن لا يحشم له عظما ولا يمزق له جسدا ولا يؤذيه بأذى، وأن يخرجه من بطنه. لا إله إلا الله. حوت أعجم ويمتثل لأمر الله،
وأنا وأنت نسمع كلام الله وآيات القرآن تتلى صباح مساء، وبعضنا يعرض والبعض قاطع لرحمه، والأئمة يقرؤون التحذير من قطيعة الرحم، ومع ذلك لا يفكر. هذا الحوت امتثل فأخرجه، وأمره الله عز وجل زيادة على ذلك أن يحمل هذا النبي الصالح فيلقيه على ساحل البحر سليما معافى. أنت بلعت في بطن البحر وفي قعر البحر، احمله وأخرجه إلى ساحل البحر. ترى إذا أراد الله شيئا خلاص، البشر اترك البشر وقدرات البشر، لكن قدرة الله عز وجل إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. نبي آخر يا أحبابي نبي الله موسى عليه السلام الذي وصل إلى ساحل البحر، فقال له أصحابه، فرعون وراءه بجيش، وهذا الرجل الفرعون ذا الرجل طاغية لم يوجد على وجه الأرض رجل قال أنا ربكم الأعلى إلا هذا، وقال ما علمت لكم من إله غيري. ما في إنسان على وجه الأرض قال هذا الكلام، طاغية كبير. فخرج بجيشه يلحق بموسى حتى وصل موسى إلى ساحل البحر. قال له أصحابه يا موسى إنا لمدركون، خلاص البحر هذا وأمامنا وهذا الجيش دورة. قال كلا إن معي ربي سيهدين. من منا يتعلق بالله هذا التعلق؟ يا أخي تعلق بالله عز وجل، اترك البشر ذولا وقدراتهم. شوف الناس الآن ينظرون إلى هذه الحروب التي في العالم وإخواننا المضطهدين في غزة، قال يا أخي هذولا معهم سلاح. إذا كان معهم سلاح معنا الله عز وجل، إذا كان معهم سلاح أو قنابل أو معك لا إله إلا الله، معك توحيد، معك إيمان في صدرك يعني. لكن إيمان ضعيف ومعاصي، نعصي الله الليل والنهار ونطلب منه النصر. إذا ينتبه الإنسان. قال كلا إن معي ربي سيهدين. أمره الله بأمر امتثل. أي أمر يصلك عن الله عز وجل أو عن رسوله أو حديث امتثل يا أخي. فأوحى الله إليه أن يضرب بعصاك البحر. طيب إيش تسوي العصا؟ لو العصا طولها 50 كيلو مثلا ممكن نضرب بها البحر ونشوف لها أثر، لكن عصا موسى كم عصا موسى؟ ممكن ما تجي متر متر ونص، فضرب بها البحر. لكن امتثال لأمر الله، طاعة لله عز وجل. فانفلق 12 طريقا يبسا، ما هو طين. لو أن طين انفتح وجلس طين ممكن ما نعبر منه، وسط البحر ممكن يكون طين شديد ما أستطيع أعبر منه، لكن 12 طريقا يبسا. خرج موسى وهو بجيشه حتى خرجوا من آخرهم من البحر ودخل فرعون. شوف الضلال يا أحبابي إذا أراد الله أن يضل إنسان. شوف أين عقل هذا الإنسان الذي دخل في البحر ويرى الموج كالجبال واقف بجواره، من هنا واقف من هنا. لكن الله عز وجل إذا أضل إنسان أضله، فلن يهديه أحد من البشر. أراد الله أن يهلك في البحر، فدخل فرعون في البحر فأطبق البحر عليه، وأغرق الله فرعون ومن معه، ونجى الله موسى ومن معه. آخر الأنبياء الذين نذكر هو نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، أفضل من وضع الثرى، وخير من أرسل، وخير من يقتدى به، وأفضل الأنبياء والمرسلين، وأفضل الخلق أجمعين. هذا النبي في حياته دروس لو جلسنا نتحدث عنها الليل والنهار ما أتينا على شيء من بعضها. حياته كلها جهاد، أوذي أشد الأذى، أوذي في جسده، وأوذي في عرضه، وأوذي في وجهه، وأوذي في ماله، وأخرج من بلده، وحاولوا قتله وتحزبوا عليه، ولحقوا به في المدينة، وسحر وسم وسجن حتى أكل ورق الشجر. من منا أكل ورق شجر؟ يوم من الأيام جاء جوع وأكل ورق شجر. ولا أصل حتى ورق الشجر هذا اللي ناكله، أوراق البقوليات دي أو الخضروات دي، بعضهم يتفرج فيها يقول والله ما إني شاك فيها، شاك زيت ما يأكلها. فكيف حتى أكل أصحابه معه جلود الميتة؟ لماذا هذا الأمر؟ صابر على أداء رسالة لا إله إلا الله. ترى ما جاء لأهل مكة بشيء جديد يعني يأخذ من أموالهم أو ذي، طلب منهم طلب واحد فقط، لا طلبهم مال ولا يعني عقار ولا شيء. قال قولوا لا إله إلا الله، وهم كانوا يقولون الصادق الأمين. فلما قال لهم هذا الكلام قالوا أجعل الآلهة إلها واحدة إن هذا لشيء عجاب. خلاص. ثم قالوا بل هو إن هو قالوا كذاب أشر. كيف تقولون أمس الصادق الأمين واليوم تقولون كذاب أشر وهو منكم أصلا، وتعرفون نسبه وتعرفون أموره كلها؟ لا إله إلا الله. هذا درس في الصبر. أيضا خرج إلى الطائف فأذوه شد الأذى، اختار أفضل 3 في الطائف ليكلمهم. فالأول ماذا رد عليه لما عرض عليه لا إله إلا الله؟ قال أما وجد الله رجلا غيرك ليرسله؟ شوف سبحان الله. والثاني قال أنا أمزق أستار الكعبة إن كان الله قد أرسلك.
والثالث قال أنت أحقر من أن أرد عليك. الثلاثة اللي يقول إنهم عقال بيجيبون رد زين، هذا ردهم. طيب خرج من ترك هؤلاء وخرج، هل تركوه؟ لا، صفوا سفهاءهم سماطين، صف يمين وصف شمال، يرجمون بالحجارة حتى أدموا عقبيه. ومع ذلك جاءه ملك الجبال بعدها مباشرة، امتحان، ترى امتحان درس، أن يأتيه ملك الجبال وهو توهم طاردينه وراجمينه. قال أنا ملك الجبال وإن الله قد سمع مقالة قومك فمرني فيهم بما تشاء، إن شئت أطبقت عليهم الأخشبين. لو أن واحد منا كان قال أطبقها كلها عليهم، هذول توهم راجمين ومكذبين. قال بل أدعو الله أن يخرج من أصلابهم من يعبده لا يشرك به شيئا. وبالفعل كلمة النبي صلى الله عليه وسلم هذه نابعة عن يعني صدق ومحبة أنه يريد نجاة هؤلاء القوم. أخرج الله من صلب أبي طالب علي بن أبي طالب، والوليد بن المغيرة خالد بن الوليد، وأبو جهل عكرمة بن أبي جهل. هذا هو قادة الإسلام الذين نشروا الإسلام. أبوهم استجاب، لكن هو إن شاء الله مصباح، وهو يعني فاتح من الفاتحين الذين فتحوا ونشروا الإسلام. إذن انظر إلى هذا النبي وصبره. درس آخر حتى في حياته وصبره على زوجته. غيرة النساء موجودة يا أحبابي، مهما كانت زوجتك، مهما كانت بنتك أو قريبتك، فيهم غيرة، فيهم نقص في عقلهم. هذه إحدى نساء النبي ألقت الصحفة، زوجة أخرى أرسلت له بطعام في صحفة، فهذه الزوجة التي هو عندها غارت، ليش هذيك ترسل له بطعام وهو عندي؟ فقامت وأخذت الصحفة وألقتها في الأرض، فانكسرت الصحفة وتناثر الطعام. طيب هل يعني الحاضر في الواقعة والموقف هو النبي صلى الله عليه وسلم والزوجة هذه؟ لا، الصحابة كلهم موجودين أمام الصحابة، لأن واحد منا والله يكسر راسها يمكن يقتلها. فماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ أخذ يجمع الطعام وقال غارت أمكم غارت أمكم. أين هذا الدرس يا أحبابي؟ أين الصبر حتى على أذى الجار؟ صبر على اليهود. أين عيادة المريض؟ أين الصبر على من يأتي يمسك تلابيب ثوبه ويقول اعدل يا محمد، اعدل يا محمد؟ أعرابي جاء يمسك بالنبي صلى الله عليه وسلم حتى أثر رداءه في عاتقه أو يعني عنقه، فلذلك صبر. ومع ذلك أيضا زار غلاما يهوديا. بعض الناس الآن تقول هيا نزور فلان، قال يا أخي ما زارني، أنا مرضت وزاروني الناس كلهم وهو مسلم. الرسول زار غلاما يهوديا ليس مسلم زيد، لكن كان يخدمه، فذهب يزوره هو والصحابة عظماء كلهم. فلما زاره فإذا هو يحتضر، قال له يا غلام قل لا إله إلا الله. فهذا الغلام نظر إلى والده كأنه يستأذنه، فقال والده أطع أبا القاسم، فقال لا إله إلا الله محمد رسول الله. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم، فما يعني خرج من بيت ذلك الغلام إلا وقبضت روحه، فقال الحمد لله الذي أنقذه بي من النار. يا أحبابي، سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم بالذات ينبغي لكل مسلم أن يكون عنده كتاب في بيته يقرأ منه لأهل بيته كل ليلة ولو 5 دقائق. الرحيق المختوم، السيرة النبوية لابن هشام، أو أي سيرة من السير من كتب السيرة الصحيحة، اقرأ لأهل بيتك، خذ منها دروس، خذ منها عبر. أسأل الله الذي جمعني وإياكم في هذا المكان أن يغفر لنا ما سلف وكان. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا، اللهم ارزقنا إيمانا نجد حلاوته في قلوبنا، اللهم ارزقنا خشوعا في صلاتنا، اللهم ارزقنا غض أبصارنا عن الحرام، اللهم انصر إخواننا المستضعفين المظلومين المضطهدين في غزة، اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا ومعينا وظهيرا، اللهم انصرهم يوم كل الناصر، اللهم أعنهم يوم كل المعين، اللهم اغفر لنا أجمعين. بيض الله وجوهكم على حسن استماعكم وإنصاتكم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.